كيفكم؟ أهلا وسهلا فيكم بقناتنا لوز ليان and ليان. قناتكم فيديو جديد وتحدي جديد، والتحدي اليوم راح يكون هدية وعقاب. طبعا حترككم علين تحكي لكم تكمل فكرة الفيديو. شايفين هاي قدامنا صندوقين، في صندوق حيكون فيه عقاب، في صندوق حيكون فيه هدية. العقاب حيكون فيه حاجة ناكلها أو حاجة نشربها، أما الهدية فيها حاجة لعبة ولعبة أشياء. وقبل ما نبدأ التحدي حنعمل حاجة رقم خاص، حنشوف مين حيبدأ أول أو حيفوز، يعني يختار. حنبدأ نعمل حاجة رقم خاص عشان نشوف مين حيفوز. حاجة رقم خاص. شايفين لانا حتختار أول وأنا تاني. هنعيد الصناديق، فهلا أقول لانا تختار لأنها فازت. هذا وقدام وأنا بختار. بعد بس وطلع مربعتين. هلا الجولة الثانية دوري أنا أختار. أختار قدام كويس، أختار قدام. وأنا قدام. شوف ليمون، طبعا طلع الليمون. لا طلع لها عقاب، طلع لنا عقاب وأنا طلع لي حاجة. تو شوفها كمان كده. أكلتي؟ هيا ما شفتكيش أكلتي. شوفي والله لسه ما كليها. كليها كلها ما ينفعش. زي ما أنا أكلت واحدة أنت كلت. طبعا زي ما انتم شايفين، طبعا لين طعمتني 3 لقمات ليمون، بس هي أكلت شيبسي واحدة. هلقيت لما يطلع لها شيء خليها، إذا طلع لها زيتون حخليها تاكل كل الصحن. يا رب يطلع لها زيتون عشان بتحبوش هي، أنا بحبه عشان هي بتحبوش. والله خليها تاكل كل الصحن. خلينا نتكل على الجولة الثالثة. هلقيت الجولة الثالثة ودوري. أنا أختار هذا ولا هذا؟ هذا ولا هذا؟ شو طلع لك؟ زي ما انتم شايفين طلع لي كيكة. وأنا طلع لي مايونيز. كل 5 لقمات زي ما خليتيني اكل ليمون. أبدا والله هتاكلي مش دخل. إيه انتوا طعمتيني 3 لقمات. زي ما انتم شايفين لانا طلع لها كيكة حظها حلو، وأنا حظي طلع لي مايونيز. لانا تبدلي؟ لا. خلينا ننتقل على الجولة الثانية، وإن شاء الله يطلع لنا في الجولة الرابعة عشان يطلع لنا فيلم. هنقيت عشان تشرفط زي ما خلتني آكل مايونيز عقاب تاني، هي حتاكل فلفل. يلا خلينا ننتقل على الجولة الرابعة ودوري أختار، فخلينا نختار قدام لانا عشان أمان اللي اختارت قدام. ما شفتش أنا. طلع. خلينا طلع لها فقط، طلع لها بصل. طلعت لي ساعة لونها حلو، وهذا لانا طلع لها بصل. هلقيتها حتاكلي كل الصحن، حنشوف كيف حتاكليه. طبعا زي ما شايفين هاي الساعة لونها زهر، هنشوف لانا هلقيتها كيف حتاكل كل الصحن. يلا خلاص واحدة وبس. خلينا ننقل على الجولة الخامسة دور لانا. كنت الجولة الخامسة، وهلقيتها يا رب بس يطلع لنا يا عقاب يطلع لي أحسن هدية. يلا شو بدك تختاري؟ صح دورك؟ مش عارفة أنا. شوفي هذه هذه عمالة تخاف من مرة بشبكك. طلع لي الشوكولاتة الفليك، بحبها. تاكلي منها؟ لا لا بديش. يلا ما ينفعش ما ينفعش، لازم لازم تاكليه. طبعا بتكره الزيتون بس حتاكله. كل كل اكل كلتي كده. طبعا يلا ناكل عشان يتحلى الزيتون، عشان هي بتحبهاش. طبعا هاي حننقل على الجولة الثالثة، وحنشوف الجولة الثالثة ودوري أختار. أختار هذه. طلع لي بصمات. طلع لي فين فين بده يطلع؟ لا لا في فيلا ما طلع. أنا في بتاخذ واحدة عشان هلقيتي. عشان يبطل. أنا باكل واحدة وببدأ. تمام. أخذت واحدة؟ اثنتين. اثنتين، ما شفناكيش أكلتي. بدك هيك تاكل ثلاثة؟ أكلت. ما كانش محرج لما لانا أكلت ثلاث قطع، عشان هيك أعطيتها بعدها نصنا. صح الفلفل كان بحرق ولا بحرقش؟ بحرق، بس لما أعطيتني البسكوت صار بحرق. ننقل على الجولة السابعة. دول هذا الجولة السابعة حنشوف إيش حظها. أنه صندوق قدامك ولا قدامي؟ لا لا هيك. عشان نناصح قدامي. واو طلع لي دبدوب. أنا طلع لي شيء. جبنة جبنة. لا طبعا الدبدوب هذا حلو. دايما كل شيء عنده بيطلع لي عقابات. أما أنا طلع لها بسكوت وهذا. هيك. مش هذا خلص سيبك منه. انتوا شايفين لانا طلع لها بالجولة اللي قبل هذه طلع لها دبدوب. مبروك يا لانا الدبدوب. يلا كمل. طبعا لانا طعم الدبدوب منيح، لحسن بالليل ايش ياكلك. خلينا نروح على الجولة الثامنة حنشوف ايش حيطلع وش حيطلع لنا. طبعا لين عندها زيه الأوضة. طبعا حختار هذا. ما حختار هذا. لا عصير، لأنه طلع لها ذرة في الشارع. ذرة في الشارع. فكرت ذرة في الشارع. طلع لنا احنا التنتين حظنا حلو. طبعا الذرة الماء بتحرق. يلا يا ماما. بحبها بحبها. إذا أنت تحبيها. بحرق ولا بحرقش؟ بحرقش. استنى. بحرقش. هذه آخر جولة طبعا. إذا عجبتكم حطوا like و share و subscribe وضغطوا جرس التنبيه عشان يوصلكم كل جديد على قناتنا لازم. مرحلة الحجر الصحي عاود انتشر عنا المرض، مرض كورونا، فادعولنا انه يبعد عنا شر الأمراض ويشفي جميع المرضى، ونشوفكم على.